سنة وشعب الإمارات طيب وقيادات الإمارات طيبة، والجمع اللي موجود هنا ده تعبير عن حب الشعب المصري للإمارات، وشعب المصري اللي عمره ما هينسى الشيخ زايد وأولاد الشيخ زايد وقفتهم جنب مصر. فأقول لهم كل سنة وانتم طيبين وإن احنا كلنا بنحبكم. كل سنة والإمارات كلها طيبة، كل سنة والإمارات بكل إماراتها طيبة تحت ظل حكامها أبناء زايد. النهاردة في عيد الإمارات الوطني بقول كل سنة وانتوا طيبين، ودايما أخوات وأشقاء، وطول عمرنا مع بعض، تاريخنا حلو، الشعبين بيحبوا بعض، وألف مبروك وكل سنة وانتوا طيبين، وسنة جاية أحسن وأحسن على مصر وعلى الإمارات إن شاء الله. كل سنة هم طيبين بمناسبة العيد الوطني، ودايما في تقدم وازدهار ومحبة وتطور، وحبنا كبير قوي لشعب الإمارات، والإمارات ما يزيدش على محبتنا حد في الدنيا أبدا. كل سنة والإمارات بخير حكومة وشعبا، بنتمنى لهم دايما كل الخير والصحة والسعادة والرخاء لدولة الإمارات العربية الشقيقة.